السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير على خير ان شاء الله يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم فيديو جديد. هذه حفيله درناها بمناسبة ديال النجاح ديال الوليدات ديالنا، بغينا نحتفلوا بهم شي شوية، غير نشجعوهم للسنة الجديدة ان شاء الله يا ربي. كنتمنى لهم النجاح ومزيد من العطاء ان شاء الله، وكاع الوليدات المسلمين يا ربي اجمعين. درنا لهم حفيله احتفلنا بهم. هذا هما الاطباق اللي وجدنا لهم، غير كتشجيع ليهم. هانتوما البنات، واخا هكا كطلع ليهم النهار ديالهم زوين، و ان شاء الله مزيد ان شاء الله. الله ينجحهم وينجح جميع وليدات المسلمين يا ربي. هانتوما البنات، هذه هي الحفيله البسيطة ديالهم، نتمنى تعجبكم. ها هي كي جات، كاع ما كانوا عالمين بها حتى درنا ليهم. هذا الغدا ديالي اللي درت ليهم العراضه. هانتوما العراضه كي جات، درت ليهم الحوت بشلاضه. هانتوما الحوت من بعد ما شرملتو دخلتو الفران، فاش خرجتو هانتوما وجدت كاع شلاضه اللي هي بطاطا مشرمله، خيزو، الباربه، الخس، شلاضه. هانتوما بريوات معمرين بالحوت. هو الرز من بعد ما خلطو بال maïs والطون. هانتوما غادي نقادو التفصيل ديالنا ديال الحوت بالشلاضه. ما شاء الله جا داكشي واعر، جا داكشي زوين. تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخر باش تعرفوا العراضه اللي درت ليهم. هانتوما البنات درت ليهم شلاضه بالحوت، ودرت ليهم الطاجين بالغلمي، درت ليهم la glace. جا داكشي زوين ما شاء الله. تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخر ان شاء الله. المهم البنات، هذه هي الشلاضه ديالي، ما رافقتها مع زعلوك بعد ما شويتو وشرملتو، هانتوما درتو في الزليفات. الطاجين ديالي جا ما شاء الله، جا معسل بالبصله والزبيب، غير هكا خفيف. درت la glace، تا هو جا زوين ما شاء الله. غادي نعاود نصاوب ان شاء الله، نوريكم كيفاش صوبت la glace. صافي، ورافقت معاهم ال dessert تا هو. نتمنى يروقكم هاد الفيديو ويعجبكم. ما تنسونيش من les likes ديالكم، وخليو لي كلمة زوينة في les commentaires ديالكم فضلا وليس امرا، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وشكرا على المتابعة ديالكم. مع فيديو الجاي ان شاء الله بحول الله يا ربي.